السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوات؟ ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله جيت نوريكم واحد العباية اللي زوينة بزاف، عباية بثوب نواعم، وغنسميوها ان شاء الله عباية نواعم. كيف كتشوفوا هذا هو الموديل ديالها، تيكونوا فيها واحد ال plis هنايا وكتكون عريضة بالنسبة لل col V، وال manche تكون حتى هي عريضة من جهة المعصم. بالنسبة للثوب كيف كتشوفوا كيجي ما شاء الله زوين في اللبسه. كاين هاد الثوب اللون الترابي، هذا هو اول لون. كاين هاد الموف، اللهم بارك، راه كتجي زوينة بس اللبسه. راه غنلوح لكم reels ان شاء الله فيه كيفاش كتجي ملبوسه. كاين le noir، هذه لا لاحظتوا راه فيها عقيقات غير شوية. المهم في الاخر الفيديو راه غنقول لكم الثمن بالعقيق والثمن بلا عقيق. اللي بغاتها بالعقيق مرحبا، واللي بغاتها simple بلا عقيقات مرحبا. توصيل جميع المدن ب35 درهم، في كازا 25 درهم. كاين هاد ال marron، ال col راه تيجي مجموع ما كيجيش في هابط بزاف، والكميمات راه كتكون فيهم واحد الخياطة هنا باش مني كتلبسيها وتكوني هازه يدك ما كيبانش لك الدراع ديالك. واخر لون هو هاد ال grenat، كيجي زوين حتى هو في اللبسه ما شاء الله. الثوب راه كيجي طايح وزوين كيف كتشوفوا، وكتجي فيه واحد اللمعة خفيفة ما معيقاش. كان هذا هو اللون الاخر. ان شاء الله يعجبكم الموديل. بالنسبة للثمن غيبقى فقط 200 درهم. بالنسبة للثوب، ثوب نواعم، الفراشة ما شاء الله راه كتلبس حتى البنيات يعني اللي طوالات، واللي فايته 150 متر كنصايبوها لها sur commande. بالنسبة للالوان كاين هاد 5 الالوان، ويعني نقدروا اننا نديروا لوينات اخرين الا عجبكم الموديل. مرحبا بكم، ما تنساوش j'aime الفيديو والمتابعة الا كنتوا اول مرة غتشوفونا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.